عم أول ما نبدي اللهم صل على محمد وآل محمد. عم هاي طيور عسى تشيل، واللي يدور طير واللي يريد يجني طير عم خليه يجيني. هاي الطيور عم شوفوا طير هاي الطيور. صلوات على محمد، صلوات على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات على محمد. بالحسين يعني ماكو هيك طيور يشهد العباس. عم باع والشرط طيور جلدة فرخ، الطيور تطير بالبلديات، الطيور بشارع الكهرباء، بيها الله لا يكذبني يمكن 3 عيون بيض. ثلاثة عيون بيض بيها رعاشات دخيل الله رقبهن ما توقف. مبين الطير شوف. صلوات على محمد، صلوات على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. عين العدد مال الطيور 56 طير، كلها طيرة وفحل. الطيور عددها 56 طير، كلها طيرة وفحل. سعر الزوج، خاف واحد يقول ما قايل لو ما كاتب. سعر الزوج 12 سعر الزوج، قفل من الأخير يعني، لا حد يعاملنا عليهم. صلوات على محمد. بس يا الله عم الجناي راقي راعيهن انت الله شاهد، خاف تسمعني. وعلى الصبغه مال الطيور عم وانا ما اصور لا بسناب ولا بهاي كاميرا عادي. على الصبغه مال الطيور يا هاي الطيور بوي، هاي الطيور طير. خاف واحد يقول تصوير مو واضح عمي. هاي الطيور شوف. واي طير تسمعوني، اي طير بيها ما مخرج ما يطير ما ادري ايش بيه، بيطخه مقضه اللي يجي تبدله بزوج طيور عمي، بزوج طيور، وتختار ان زوج طيور رمان لو باذنجان. حكى عدل. صلوات على محمد، صلوات على محمد. خلينا نقربها، لا تطلعين البنكه طقك يابا تعي طبي. صلوات على محمد. شوفوا عمي والله خلق واخلاق بالحسين، خلق واخلاق. صلوات على محمد، صلوات على محمد. اكوي الصبغه، اسمع الصبغه، اسمع الصبغه مالتها. هاي الطيور عمي وانا بخدمه الشراي.